من قديم الزمان واحنا بنتهم النادي الأهلي إنه مرتبط بالماسونية من أيام راغب إدريس، وبنقول إن النادي الأهلي اللي أنشأه ماسوني. ولكن المرة دي جاي على لسان واحد من إعلاميين النادي الأهلي عن طريق أبو المعاطي زكي، واسمع معايا الفيديو. كان الاهلي عامل نادي لوينز الاهلي. انديه لوينز وروتر والانرويل والانتر اكت والانديه دي انديه ماسونيه صهيونيه. رئيسه مين؟ رئيسه ياسين منصور، بس القيعي هو رقم 2. فكلمت مهندس عادل القيعي، كان في مكتبه، قلت له على فكره الانديه دي انديه ماسونيه صهيونيه، ولا يجب ان يرتبط اسم النادي الاهلي بهذه الانديه. فانا عمال اكلمه وبكل حماس، وهو انا شايف عينيه بيقول ايه الراجل عيل ابن دين، مش عارف ابن 60 ابن 70 ابن 90. طب في الاخر قال لي طب هنشوف الموضوع ده بعدين. قلت له طب ماشي اوكي. بعتوا لي واحد يعرض عليا رشوه، فخلوا سكرتيرة ياسين تكلمني عشان اروح له. فرحت له. فانا وقتها معيش عربيه. فياسين يقول لي عربيتك؟ قلت له ما بعرفش اسوق. طب ايه رايك في اوبل ولا مش عارف ايه ولا كده، ونعمل لك تخفيضات ونعمل لك كذا وكذا وكذا. فقام فاتح الباب الخشب ده وداخل، ولقيته بيقول واحد ده حمار، ده مش فاهم، عمال الاغيه يقول لي ما بعرفش اسوق ومش عارف ايه وكلام من ده. الفيديو دوت رسالة لكل أهلاوي ماشي ورا النادي الأهلي من غير ما يبص ومن غير ما يفكر ومن غير ما يشوف. لما تبص تلاقي إن أنت النادي الأهلي في الغلط أنت معاه وفي الصح أنت معاه. هي مش كده، عمرها ما كانت كده. جماهير نادي الزمالك جماهير منقسمة في حد ذاتها، وهي دي مشكلتنا، إن إحنا منقسمين لأن كل واحد ليه وجهة نظر وليه دماغ وبيبص للأمور بزاوية معينة. بس في الآخر إحنا كلنا بنحب نادي الزمالك وبنتجمع حواليه. عشان كده نادي الزمالك هو من أعظم جماهير مصر، لأن نادي الزمالك في الأول وفي الآخر كل جماهيره بتحبه، ولكن هما بينقسموا في الصح وفي الغلط، عكس جماهير النادي الأهلي اللي هي ماشية ورا النادي بتاعها زي القطر. ادي فيديو اهو بيثبت لك ان انت نادي صهيوني، وان انت نادي ماسوني، وان في ماسونية داخلة في ترتيب ورق النادي الاهلي من اول ما بدأ. الفكر ده يا جماعه استحاله يكون ان هو فكر مصري، الفكر اللي بيحصل ده فكر النادي الاهلي، الفكر الاعلامي، كل ده فكر صهيوني اللي احنا بنشوفه. واستحاله ان نادي مصري يفكر التفكير دوت. اللعب باللوائح والتحكم في الاعلام والتحكم في التحكيم، كل ده فكر صهيوني، والفيديو ده بيثبت الكلام ده. ارجو بقى ان انتوا تبتدوا تفكروا وتبتدوا تفهموا عشان تعرفوا الحقيقه.